Les mamans كتسولوني مثلا دابا les femmes اللي ولدوا هذا النهار ولدوا des césariennes، علاش؟ حيت déjà والدين césarienne. فاللي والده مرة واحدة césarienne يمكن لها تولد عادي، ولكن كتكون مخليه واحد la période ما بين الولده والولده. الطبيب ديالها كتكون دايرة الراديو د الحكاك، كيقول لها ان كلشي مزيان ويمكن لك تولدي عادي، ما كيدارش وجع اصطناعي، يعني هذه كتبقى بالوجع الطبيعي ديالها باش عاد كيمكن لها تولد عادي. بالنسبة la femme اللي والده جوج مرات césarienne، فما كيمكنلهاش تولد normal، ديك الساعات راه كتكون césarienne. mais كاينه هذا الاحتمال، ولكن كيكون ال médecin ديالكم عاطيكم l'OK، الوزن ديال ال bébé، الحكاك، بزاف ديال الحوايج، عاد تقدروا تولدوا عادي. ماشي تخليو، حيت كاينين des femmes الله يهديهم كيكونوا والدين césarienne كيخليو حتى كيشدوهم الوجع وهذا كيتمو جايين هكاك en urgence. فما عندكم لاش كتغامروا براسكم، تغامروا ب le bébé وكتستريسيو ديك le staff اللي غادي تمشيو عنده، soit la clinique soit l'hôpital. فمن الاحسن les femmes كيكونوا والدين déjà césarienne، une fois كيشدوهم الوجع كيمشيو la clinique باش كيبقاو ب la surveillance، لا ضراتهم الفتحة ولا شي حاجه، لان كاين الاحتمال ديال الفتحة الاولى تقدر تعاوتاني تحل. فهادو كانوا quelques conseils بالنسبة les mamans اللي déjà.